بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. هنكمل مع بعض محاضرة Frequency Response 2. عايزين نرجع كده نبص على الأوتلاين بتاعة المحاضرة بتاعتنا. احنا بدأنا الأول عملنا ريكابينج للكي ريزلتس، بعد كده بقى خدنا الكومن سورس امبليفاير بالتفصيل، عملنا له زي ما قلنا بقى اناليسيس 3 مرات في الميد باند وفي اللو فريكونسي رينج وفي الهاي فريكونسي رينج. وجوه الهاي فريكونسي رينج عملنا اناليسيس في الحقيقه بثلاث طرق مختلفه، وشفنا ازاي ان كل ده بيكونفيرج في الاخر لنفس الريزلت. وكمان شفنا ازاي ان الزد ان والزد اوت برضو اقدر اعمل لهم ديريفيشن كفانكشن في الفريكونسي، وافهم ازاي بيحصل لهم فاريشن مع الفريكونسي. طب هننتقل بقى دلوقتي الى الكوماند جيت، وزي ما قلنا بقى هيبقى تركيزنا على الهاي فريكونسي رينج، ان هو ده اللي بنهتم بيه اكتر لما نيجي نعمل ديزاين لاي سي امبليفايرز. وان كان زي ما قلنا لو احتجت بقى الكونسبتس بتاعت اللو فريكونسي رينج تقدر تطبقها ببساطه زي ما عملنا بالظبط في الحاله بتاعه الكومن سورس امبليفاير. فلو جينا نبص على الكومن جيت امبليفاير بقى بتاعنا، طبعا انا هنا مش هرسم بقى اي كابلنج كاباستورز، لان انا زي ما قلت عايز اركز على الهاي فريكونسي رينج. فحتى لو انا عندي كابلنج كاباستورز هعتبر ان هم عباره عن ايه، هعتبر ان هم عباره عن شورت سيركت ومش هتعامل معاهم في الاناليسيس بتاعي. طيب لو جينا نبص على الدايره بتاعتنا، انا عندي طبعا الجيت كومن ومدخل الانبوت بتاعي هنا اهو من عند السورس، واخد الاوتبوت من عند الايه، من عند الدرين. لو بصيت على الدايره هلاقي ان انا عندي تو نودز فقط لا غير اهو. عندي نود اهي اللي هي الانبوت نود، وعندي نود كمان اهي اللي هي الاوتبوت ايه، اللي هي الاوتبوت نود. فبالتالي الدايره بتاعتي هيكون فيها برضو تو بولز فقط لا غير، هيكون فيها انبوت بول وهيكون فيها اوتبوت بول. عايزين نفهم بقى فرق جوهري في الحقيقه ما بين الدايره دي وما بين دايره الكومن سورس امبليفاير. في الدايره دي هل عندي اي كاباستور بيوصل ما بين الانبوت والاوتبوت؟ ما عنديش في الحقيقه، زي ما كنا قلنا قبل كده انا ما عنديش كاباستورز بتوصل ما بين السورس والايه، بتوصل ما بين السورس والدرين. طبعا ده بفرض ان انت مش موصل البادي بالسورس. لو انت وصلت البادي بالسورس دي تبقى مشكله اهو. لو وصلت البادي بالسورس بالشكل ده زي ما اتفقنا، يبقى انت في الحقيقه عندك السي درين بالك. ما السي درين بالك هيوصل ما بين الدرين والبالك، والبالك انت وصلته بالسورس، فوقتها هيكون عندك ايه، وقتها هيكون عندك مشكله. طب لكن لو انا ما عملتش كده اهو، يبقى انا في الحقيقه ما عنديش اي كاباستورز ما بين الايه، ما بين السورس والدرين، وبالتالي مش هيكون عندي بين الافكت. عشان كده من قبل ما نعمل اناليسيس خالص اقدر اقول ان الباندويدز بتاع الكومن جيت هيكون اكبر بكتير من الباندويدز بتاع الكومن سورس. ليه؟ لان الكومن سورس امبليفاير بيسفر من ميلر افكت، بيعاني من ميلر افكت اللي بتعمل لك كاباسيتنس مالتيبليكيشن. زي ما شفنا السي جي دي كانت بتنزل لك في الانبوت مضروبه في الايه، مضروبه في واحد بلس الجين. فبالتالي النتيجة ان انا عندي كاباسيتنس كبيرة، ده كان بيعمل ليميتيشن للباندويدث بتاع الكومن سورس امبليفاير. دي من احد اهم عيوب الكومن سورس امبليفاير. في الكومن جيت امبليفاير مش هيكون عندي المشكلة دي نهائيا، ما عنديش ميلر افكت نو ميلر افكت. وطالما مع نو ميلر افكت يبقى هيبقى الباندويدث بتاعي اكبر من الايه، من الكومن سورس امبليفاير. طيب تعالوا نرجع بقى تاني نبص على الايه، نبص على الانبوت بول والاوتبوت بول. فلو رجعنا تاني بقى بصينا عند الانبوت نود، زي ما احنا عارفين انا عندي هنا ده السيجنال سورس بتاعي. هعمل ايه؟ هقفله طبعا، واحنا بنحسب بقى الايه، احنا بنحسب البولز بتاعتنا. طبعا احنا دلوقتي بنستعمل طريقه الايه، طريقه ال calculating bolts by inspection مع الاوبن سيركت تايم كونستانت تكنيك. فانا واقف عند النود دي هتكون ايه المقاومات اللي انا شايفها؟ من تحت كده شايف ار اس، من اليمين هنا شايف ار سيج، ومن فوق شايف ار لوكينج فروم سورس. يبقى في حالات التلاتة دول بارلل مع بعض اهمت بالشكل ده. كل ده هضربه بقى في الكاباستورز اللي انا شايفها. طيب تعالوا نرسم بقى الكاباستورز على الرسمه، عشان ده مهم جدا بقى. زي ما انا متقعدش ترسم ان احنا في حاله الكومن سورس امبليفاير رسمنا السمول سيجنال موديل بالتفصيل وقعدنا نحط كل كاباستورز. طبعا ده مضيعه للوقت، انت ممكن تحل على طول دايركتلي على السكيماتكس من غير ما تقعد تضيع وقتك في الكلام ده كله. طب ايه الكاباستورز اللي انا ارسمها؟ هترسم 4 كاباستورز فقط لا غير، هم دول الكاباستورز انت بتحتاج ترسمهم. انا عندي هنا ما بين الجيت والسورس عندي سي جي اس، ما بين الجيت والدرين عندي سي جي دي. هتقولي ايه ده، انت بتقولي ما عنديش كاباستورز بين الانبوت والاوتبوت، وانا عندي اهو سي جي اس سيريز مع السي جي دي بيوصل ما بين الانبوت والاوتبوت. لك لا طبعا. ليه لا طبعا؟ انا عندي النود دي جراوند في الحقيقه، اهو النود دي جراوند. فالنود دي فاصله ما بين الايه، فاصله ما بين الانبوت والاوتبوت، الاثنين مش شايفين ايه، مش شايفين بعض. فسي جي اس هي كاباسيتنس تو جراوند، وسي جي دي برضو هي كاباسيتنس تو ايه، كاباسيتنس تو جراوند. نكمل بقيه الكاباسيتورز بتاعتنا. عندي هنا اهو هيبقى سي سورس بالك، وعندي هنا اهو هيبقى سي درين بالك. سي درين بالك ده اللي كنا بنقول ان هو هيظهر بقى
ما بين الدرين والسورس لو انت وصلت البادي بالايه، لو انت وصلت البادي بالسورس. المهم نرجع تاني نقول بقى انا واقف دلوقتي اهو عند الانبوت نود اهي. عند الانبوت نود ايه الكاباسيتورز اللي انا شايفهم؟ شايف سي جي اس بارلل مع سي اس بي، هروح اكتبهم كده مجموعين على بعض هما سي جي اس بلس سي اس بي. اروح بقى للاوتبوت ايه، اروح للاوتبوت نود. عند الاوتبوت نود اهي اللي هي النود دي كده اهو، ايه المقاومات اللي انا شايفها؟ هبص فوق هلاقي نفسي شايف ار دي، هبص تحت هلاقي نفسي شايف ار looking from drain اهو، ار دي بارل مع ار looking from drain. طيب ايه الكاباسيتورز اللي انا شايفها؟ شايف سي جي دي بارل مع سي درين بالك بارل مع سي ال اللي هو اللود كاباسيتنس بتاعتي. يبقى حط التلاتة دول همت مجموعين على بعض، طبعا كاباسيتورز ان بارل بيتجمعوا على بعض. طيب دلوقتي تعالوا نفكر مع بعض. انا عندي هنا تو بولز في الهاي فريكونسي. احنا قلنا الاوبن سيركت عن كونستانت تكنيك بتقول لك ان الافكتيف هاي فريكونسي ليميت للميد باند اللي هي الهاي كات اوف فريكونسي تبقى تقريبا بتساوي اوميجا هاي 1 بارلل مع اوميجا هاي 2. فبالتالي الصغير هو اللي بيدومينيت زي ما اتفقنا، الصغير هو اللي بيحط حد الميد باند. طيب الصغير ده احنا دايما بنقول ان الاوميجا بتساوي 1 over ار سي. انا عايز هنا بدور على الاوميجا الصغيرة. الاوميجا الصغيرة هتكون موجودة عند الار الكبيرة، يبقى اروح ادور على ايه؟ لو انا افترضت يعني ان الكاباسيتورز بتاعتي كومبارابل لبعض، اروح ادور على الهاي امبيدنس نود. طبعا عندي هنا الانبوت نود هي السورس، والسورس احنا عارفين ان هو لو امبيدنس، والاوتبوت نود هي الدرين، والدرين احنا عارفين ان هو الهاي امبيدنس. يبقى في الغالب هيكون الدرين هو اللي هيديك الدومينانت بول اللي هو في الحقيقة هيكون الاوتبوت بول، فيوجولي هيكون الاوتبوت بول هو الدومينانت. وعرفنا بقى السبب ليه، عشان الدرين بتاعي عبارة عن هاي امبيدنس نود. طب تعالوا نروح بقى دلوقتي لنقطة جديدة في المحاضرة بتاعتنا، وهي الفريكونسي ريسبونس بتاعة الكاسكود. احنا دلوقتي خدنا خلاص الكومن سورس ده خلاص خلصناه، والكومن جيت خلصناه. احنا عارفين بقى ان الايه، ان الكاسكود هو عبارة عن كومن سورس مع كومن جيت، فمسلحين بقى بالايه، باللي احنا اتعلمناه في الكومن سورس والكومن جيت. اقدر دلوقتي اروح اتعلم الايه، اروح اتعلم الفريكونسي ريسبونس بتاعة الكاسكود. هنلاقي في الحقيقة ان الكاسكود الفريكونسي ريسبونس بتاعته ليها في الحقيقة حالتين مميزتين عن بعض، كل حالة مميزة ببعض البروبرتيز. هنسمي الحالة الأولانية كاسكود فور جين، وهنسمي الحالة التانية كاسكود فور باندويدث، وهنشوف الكلام ده مع بعض دلوقتي. فتعالوا نبص على أول حالة اللي هي حالة كاسكود فور جين. اقصد ايه بكاسكود فور جين؟ احنا خدنا مع بعض قبل كده ان انا الكاسكود امبليفاير بتاعي هو هيبقى عباره عن كومن سورس امبليفاير اللي هو M1، وكومن جيت امبليفاير بيأكت از كارنت بافر اللي هو M2. وبعدين كنا اتكلمنا على موضوع اللود بقى. لما اجي احط لود هنا اهو، وقلت لما في محاضره الكاسكود قلت لكم لو انا حطيت لود عباره عن ريزيستنس صغيره بالشكل ده، هل انا استفدت حاجه من الكاسكود؟ فاكرين كده السؤال ده؟ وكانت الإجابة إن الكاسكود زي ما احنا عارفين مش بيغير في الجي ام في الحقيقة، لأن الكارنت اللي ماشي في الكومن سورس هو بيعدي في الإيه، هو بيعدي في الكومن جيت زي ما هو، لأن الكومن جيت كارنت بافر، فبالتالي الجي ام بتاعتي ما بتتغيرش. أمال الكاسكود كان بيعمل إيه؟ الكاسكود كان بيعمل بوستنج للار اوت، كان بيعمل بوستنج للأوتبوت امبيدنس، وبالطريقة دي كان بيكبر الجين، لأن الجين زي ما احنا عارفين هو عبارة عن جي ام في إيه، في ار اوت. فالكاسكود مش بيغير في الجي ام، ولكن بيبوست الإيه، بيبوست الار اوت. لكن انا لو جيت بقى وحطيت هنا مقاومة صغيرة ظهرت بارل مع ار اوت، فبقت الار اوت بتاعتي هي الاوت بارل مع ار دي، هل وقتها لسه الكاسكود هيديني ادفانتج في الجين؟ قلنا وقتها لا طبعا، يبقى انا كده مش هاخد اي ادفانتج من الجين. يبقى عشان اخد ادفانتج من الكاسكود كجين، يبقى لازم احط اللود بتاعي يكون هاي امبيدنس. طبعا الايديال لود اللي هو كارنت سورس، طبعا ما عنديش كارنت سورس في الحقيقه، ده element يعني خيالي. وبعمله امبلمنتيشن ازاي؟ بعمله امبلمنتيشن عن طريق ترانزستورز في الحقيقه. وقلنا بقى عشان يبقى شايف امبيدنس فوق زي اللي شايفها تحت، يبقى لازم زي ما انا تحت عندي كاسكود برضو احط فوق ايه، احط فوق كاسكود، واعمل امبلمنتيشن للكارنت سورس ده عن طريق كاسكود كارنت سورس، او هيبقى عندي بمعنى اخر كاسكود ايه، هيبقى عندي كاسكود لود. المهم دي الكيس بتاعه الكاسكود فور جين. الار دي بتاعتك هتبقى كبيره جدا جدا. وتعالى نفترض ان الار سيج اللي هي السيجنال سورس، طبعا السيجنال سورس اللي هي السورس بتاعي اللي انا بدرايف بيه الامبليفاير، هنعتبر ان هي صغيره برضو جدا عشان نخلي الايه، نخلي الكيس دي ايديال الى حد ما. طيب دلوقتي الجيم بتاعنا زي ما احنا عارفين، اقدر اقول ان هو عباره عن ايه؟ اقدر اقول ان هو عباره عن الجين بتاع الكومن سورس امبليفاير مضروب فيه الجين بتاع الكومن جيت امبليفاير، زي ما خدنا في محاضره الايه،
زي ما خدنا في محاضرة الكاسكود. وطبعا وانا بحسب الجين بتاع الكومن سورس امبليفاير انا بحسب الجين من اول النود اللي هي اسمها الفي ان لحد النود اللي اسمها الفي اكس. وقلنا قبل كده بقى في الكيس دي لما اجي ابص فوق هشوف انفينيتي في الحقيقة. ليه؟ لان انا عندي هنا ار دي في الكيس دي بانفينيتي، فبالتالي مش هشوف امبيدنس من فوق، هشوف بس امبيدنس من تحت اللي هي ار نود 1 اللي هي طالعه لك هنا في المعادله. وارجع بقى لمحاضره الكاسكود لو انت نسيت الكلام ده. المهم اقدر اقول ان الجيم بتاعي عباره عن الجيم بتاع الكومن سورس مضروب في جي ام 2 ار نود 2. طب ليه انا هنا حطيت الجيم بتاع الكومن سورس في واحده وفي رمز كده اهو؟ عشان انا في الحقيقه عايز اقارن ما بين الكاسكود امبليفاير وما بين الكومن سورس امبليفاير. عايز اشوف ايه الادفانتج اللي الكاسكود ممكن يديهاني مقارنه بالايه، مقارنه بالكومن سورس امبليفاير. طب قبل ما احسب بقى البولز بتاعتي، هل اقدر باي انسبكشن كده اعرف مين هيكون هو الدومينانت بول؟ طبعا ما تنساش ان احنا بنتكلم على هاي فريكوينسي رينج بالطبع. طب دلوقتي الهاي فريكوينسي بول اللي هو الدومينانت هيكون موجود نتيجة لإيه؟ قلناها مرارا وتكرارا إن الأوميجا بتاعتي بتساوي 1 over ار سي. فبالتالي أنا في الهاي فريكونسي بدور على الأوميجا الصغيرة، يبقى بدور على الار الكبيرة، يبقى بدور على الهاي امبيدنس نود. طبعا بلا نزاع الهاي امبيدنس نود هنا هتكون هي الاوتبوت نود. الاوتبوت نود بتاعتي هي اللي شايفة الامبيدنس الكبيرة قوي بتاعت الكاسكود، فهي شايفة امبيدنس كبيرة جدا، فبالتالي هي هتكون الدومينانت ايه؟ هي هتكون الدومينانت بول. فهاجي عند الاوتبوت نود بقى واشوف ايه كل الكاباسيتورز اللي انا شايفها وايه كل الريزيستورز اللي انا شايفها. لو جيت الاول على الريزيستورز هبص تحت الايديال كارنت سورس هشوف انفينيتي، هبص تحت هبص فوق هشوف ايديال كارنت سورس، هبص تحت هشوف بقى الامبيدنس بتاعت الكاسكود. وزي ما احنا عرفنا الامبيدنس بتاعت الكاسكود هي هتكون ار نود 1 مضروبه في جي ام 2 في ار نود 2. الكلام بقى اللي احنا خدناه مع بعض في ايه، في قبل كده في الشورت كاتس بتاعت الار ان والار اوت. هي دي كأنك عامل لوكينج فروم درين، والار اس بتاعتك هي الار اس بتاعتك هي ار نود 1، هي الكيس بالظبط بتاعت لوكينج فروم درين. طبعا انا هنا اهملت البادي افكت. المهم فور سمبلسيتي يعني. المهم تعالوا نبص بقى على الكاباسيتورز بقى دلوقتي اهو. انا همسح دلوقتي كده ده عشان اعرف اشوف الكاباسيتورز بقى بوضوح. انا عندي هنا كاباسيتور اللي هو هيكون سي جي دي 2، وعندي طبعا هنا هيكون عندي كاباسيتور اللي هو سي درين بالك 2. طيب ايه الكاباسيتورز التانية اللي موجودة؟ انا عندي كاباسيتور بيوصل كده اهو، قلنا لا ما عنديش كاباسيتور بيوصل كده اهو طالما انا مش موصل السورس بالايه، طالما انا مش موصل السورس بالبادي. فالكاباسيتور التالت اللي هيكون موجود هو السي ال فقط لا غير، اللي هو اللود كاباسيتور بتاعي. اجمع بقى الكاباسيتورز دي عشان هي متوصلة ان ايه، عشان هي متوصلة ان بارالل. اجمع الكاباسيتورز دي وتيجي كده نفكر كده مع بعض. لو جينا نقارن الكلام ده بالكومن سورس امبليفاير. كومن سورس امبليفاير كان عندي الترم ده كان موجود اهو. لو انا عندي يعني لو انا افترضت ان انا عندي كومن سورس امبليفاير بالشكل ده اهو، عباره بس عن كارنت سورس، عباره عن كارنت سورس وترانزستور زي الكاسكود بالظبط، بس شلت الايه، شلت الكومن جيت امبليفاير. هيكون ايه الاختلاف؟ هيكون الاختلاف في الحقيقه في الترم ده فقط لا غير، الترم ده هو اللي هيختلف. اما الجزئين دول كده هم من الايكويشن، الجزء ده كده والجزء ده كده، الاثنين دول مش هيختلفوا في الحقيقه. فاقدر اقول ان الاوميجا بي اوت بتاع الكاسكود هو الاوميجا بي اوت بتاع الكومن سورس مقسوم على جي ام 2 ار نود 2. طبعا واضح جدا ان البول ده هيكون صغير، ناخد بالك ان هو ده زي بتاع الكومن سورس بس اتقسم على انترنسيك جين، وعارفين انترنسيك جين ده بيكون اكبر بكتير من الايه، اكبر بكتير من الواحد. وبالتالي زي ما قلنا بلا نزاع ده هيكون هو الدومينانت بول في الكيس دي. طب تعالوا نشوف كده حاجه انترستنج، ان احنا نضرب الجين في الباندويث. لو خدت بالك هتلاقي ان الجين بتاعك زاد باي فاكتور جي ام 2 وار نود 2 مقارنة بالكومن سورس، والباندويث بتاعك قل باي فاكتور بيساوي جي ام 2 في ار نود 2 مقارنة بالكومن سورس. وبالتالي لما اضرب الاتنين في بعض هيطلع لك في الحقيقة هو الجين بتاع الكومن سورس مضروب في الباندويث بتاع الكومن سورس. فبالتالي بنقول ان حاصل ضرب الجين في الباندويث هيبقى ثابت، ما بيعتمدش على الايه، ما بيعتمدش على الار اوت زي ما كنا بنقول من شوية، وهيبقى هو زي الكومن سورس. يعني المقدار اللي زاد بيه الجين هو نفس المقدار اللي قل بيه الباندويث، وهيفضل الايه، وهيفضل البرودكت بتاعهم بيساوي كونستنت. الكونستنت هيساوي ايه؟ طبعا هتلاقي ان الار اوت هتطير مع الار اوت في الحقيقة، وهيفضل معاك ان هو الجي بي دبليو جيفن بالشكل ده ترانس كوندكتنس مقسوم على الاوتبوت ايه، مقسوم على الاوتبوت كاباسيتنس. السي اوت دي اللي هي خد بالك ان هي حاصل جمع بقى زي ما كنا بنقول، حاصل جمع السي ال مع السي درين بالك 2. المهم نقطة مهمة هنا هي ان الكيس دي اللي هي حكاية ان الجي بي دبليو يفضل كونستانت دي لو الاوتبوت بول هو الدومينانت، اللي هي بتنطبق علينا في الايه، في المثال بتاعنا ده هنا اهو. فبنأكد تاني
حاصل ضرب الجين في الباندويث هيكون الجي ام ار اوت، ده الاوت بول هو الدومينانت، مضروب في 1 على ار اوت في سي اوت، سي اوت توتال بقى يعني اللي هو كل الكاباسيتنس اللي واصله بالاوتبوت نود. الار اوت بتطير مع الار اوت، يعني ايه يعني ده مش بيكون خلاص فانكشن في الار اوت ويفضل معاك بس الجي ام على السي اوت توتال اهو اللي احنا شايفينه هنا اهو، ده كده هي الجي ام على السي اوت توتال. طيب تعالوا بقى نرجع نبص على الانبوت بول كده اهو، هل الانبوت بول فعلا اقدر ان انا اهمله ولا لا؟ طب احنا عارفين ان الكومن سورس امبليفاير كان بيكون عندي مشكله نتيجه للكاباسيتور ده، كان بيوزن منها ميلر افكت، بيعمل لك كاباسيتنس مالتيبليكيشن وبيظهر لك في الانبوت هنا اهو ككاباسيتور كبير. هل هنا المشكله دي موجوده هي ولا المشكله خفت شويه؟ تعالوا كده نفكر كده ايه، نفكر مع بعض. دلوقتي الكاباسيتور ده لما افكه بميلر كان هيتضرب في انهي جين؟ في الجين بين النقطه دي والنقطه دي، اللي هو في الكيس اللي انا راسمها دي كده اهو هيساوي الجي ام في الار نود، واحنا عارفين الجي ام ار نود رقم اكبر بكتير من الايه، اكبر بكتير من الواحد. طب في الكيس بتاعتنا دي كده اهو الكاباسيتور بتاعي اللي هو السي جي دي 1 ده اهو، سي جي دي 1 هيتضرب في الجين ما بين النقطه اللي هي الفي ان والنقطه اللي هي الفي اكس. فالسؤال بقى دلوقتي الجيم ده بيساوي كام؟ هتقولي الجيم ده بيساوي جي ام ار نود زي كومن سورس بالظبط، اقول لك لا في الحقيقه لا. هتقولي ليه؟ مش الجي ام بتساوي جي ام 1؟ اقول لك معاك حق الجي ام بتساوي جي ام 1، لكن لما اجي احسب الار اوت عند النود اللي اسمها في اكس هبص تحت هشوف ار نود 1، هبص فوق هبص على هشوف ار لوكينج فروم سورس. هتقولي مش انت قلت ان ار لوكينج فروم سورس بانفينيتي عشان عندي اللود بتاعي عباره عن كارنت سورس؟ اقول لك بس خد بالك ان احنا قلنا ان الاوتبوت بول هو الدومينانت، فلما اجي اشتغل على الانبوت بول اوريدي الاوتبوت بول هيكون خلى النود دي لو امبيدنس نود، ولما يخلي النود دي لو امبيدنس نود يبقى كأن effectively الريزيستنس اللي موجوده عند الدرين بقى ما بقتش بانفينيتي اني مور، ده الكاباسيتورز دي كلها كده هيبقى ليها فاينايت امبيدنس وقتها، هتبقى امبيدنس صغيره، فبالتالي هلاقي ان ار لوكينج فروم سورس بتاعتي مش هتكون بانفينيتي في الحقيقه، لا هتكون قلت شويه. طب لما ار لوكينج فروم سورس تقل شويه وتظهر ان بارلل مع ار نود 1، ده هيعمل ايه؟ ده في الحقيقه هيقلل بقى ميلر افكت، هيريديوس ميلر افكت بتاعتي، وده هيخلي بقى ان الانبوت بول هيبقى ابعد. طالما الانبوت بول ابعد يبقى ده بيأكد اكتر على ان الاوتبوت بول هيكون هو الايه، هيكون هو الدومينانت بول بتاعي. فتعالوا نكتب بقى مع بعض معادلة الانبوت بول. هروح اشوف ايه المقاومات اللي انا شايفها في الكيس اللي انا عاملها دي، انا مش شايف اي مقاومة غير ار سيج فقط لا غير عند الايه، عند الانبوت نود. الكاباسيتورز بقى اللي انا شايفها ايه هي يا ترى؟ طبعا هيكون عندي هنا سي جي اس طبعا نمسح كده الايه السهم ده ونرسم بقى سي جي اس، هيكون عندي هنا اهو سي جي اس 1، فعندي سي جي اس 1 وسي جي دي 1 هينزل بميلر، بس زي ما انا لما ينزل بميلر هيتضرب في جين اصغر من الانترنسك جين، فبالتالي ميلر افكت هتبقى ريديوسد كومبيرد للكيس بتاعت مين؟ كومبيرد للكيس بتاعت الكومن سورس امبليفاير. اللي بيعقد بقى شويه الكاسكود امبليفاير في الحقيقه ان انا عندي نوت تالتة بقى، يعني خد بالك انا في الكومن سورس انا عندي تو نودز فقط لا غير، لكن انا في الكاسكود امبليفاير انا عندي بقى نود تالتة. مين النود التالتة دي؟ اللي هي نود اكس بقى، نود اكس هي اللي هي النود التالتة اللي هي الفي اكس دي كده اهو. طالما احنا بنقول عندنا نود زيادة يبقى عندنا بول زيادة، احنا عارفين ان البولز بتكون اسوشيتد مع الايه، اسوشيتد مع النودز. طب لما اجي عند النود اللي هي في اكس دي واقول لك بقى تعالى يا بطل احسب لي الايه، احسب لي البول اللي عندها، هتقول لي بسيطه خالص، حاجه عندها واحسب الامبيدنس كلها اللي انا شايفها والكاباسيتنس كلها اللي انا شايفها وخلص الايه، وخلص الموضوع. طبعا ما عنديش برضو كاباسيتنسز فلوتنج، خد بالك كل الكاباسيتورز كاباسيتورز تو جراوند، لو عندك كاباسيتورز فلوتنج يبقى دي مشكله ولازم تفكهم بايه، لازم تفكهم بميلر افكت. هتقولي ما انا عندي كاباسيتور فلوتنج اللي هو هنا هو ده، اقول لك معاك حق ان هو سي جي دي 1 ده فعلا فلوتنج في الكيس دي، وهتفكه لما تفكه بميلر هتيجي هنا في ايه، هيجي هنا في الاوتبوت، لما يجي في الاوتبوت بيجي زي ما هو تقريبا، فهيجي لك هنا اهو مضروب في 1+1 على الجين، ده لو الجين كبير. احنا في الكيس بتاعتنا قلنا ان الجين مش هيكون كبير قوي في الحقيقه، فممكن تلاقي الكاباسيتنس دي زادت شويه، بس حتى لو زادت يعني مش هتزيد بمقدار كبير زي لما بتشوف الكاباسيتنس في الانبوت اللي هي الايه كاباسيتنس مالتيبليكيشن افكت. المهم ايه الكاباسيتورز الثانيه اللي عندي؟ انا عندي هنا سيدرين بالك اهو، سيدرين بالك 1، وعندي هنا سي جي اس بقى 2 اهو، سي جي اس 2. هي دي الكاباسيتورز اللي ايه، هي دي الكاباسيتورز اللي عندي. في حاجه نسيتها؟ نسيت واحد كمان اللي هو سي سورس بالك اهو، انا عندي السورس نود، يبقى انا عندي كمان هنا هيبقى في سي سورس بالك 2.
ان انا واصل بالدرين بتاع ام واحد واصل بالسورس بتاع ام اتنين. يبقى معايا سي جي اس 2، سي سورس بالك 2، سي درين بالك 1، وسي جي دي 1 ده فلوتنج، ففكيته بايه؟ فكيته بميلر. طيب تعالى نبص بقى على الامبيدنس اللي انا هشوفها. هتبص تحت هتشوف مين؟ هتشوف ار نود واحد. هتبص فوق هتشوف ار لوكينج فروم سورس 2. اهم التلاتة مع بعض. هل ار لوكينج فروم سورس 2 هل هي بانفينيتي؟ لا مش بانفينيتي. ليه هي مش بانفينيتي؟ عشان زي ما قلنا الاوتبوت بول نتيجة ان هو الدومينانت، فلما اجي احسب البولز الباقية هيكون خلاص شد الايه، شد الاوتبوت نود عند ايه، على ناحية الجراوند. يعني بمعنى اخر هيكون في effective impedance هنا. الeffective impedance هنا هتكون بتصغر مع الفريكونسي، دي كاباسيتيف. كل ما الفريكونسي بيزيد كل ما الامبيدنس دي بتصغر، نتيجة ان البول ده زي ما قلنا هو الدومينانت، فبالتالي هيكون خلاص effectively عمل ايه، عمل لو امبيدنس نود عند الاوتبوت. فبالتالي زي ما قلنا بقى هشوف ايه، هشوف هنا ريزيستنس صغيره في الحقيقه مش كبيره، هتبقى لوكينج فروم سورس صغيره مش كبيره. نتيجه ان هي هتبقى صغيره شويه، ده برضو هيساهم في ان الايه، في ان البول ده يروح عند الهاي فريكونسي، وبالتالي برضو هيبقى بلا منازع الاوتبوت بول هيكون هو الدوميننت. كده نكون خلصنا بقى الكيس الاولانيه، كيس 1، وهي اللي سميناها كاسكود فور جين. طب ليه سميناها كاسكود فور جين؟ لان انا هنا ايه اللي استفدته من الكاسكود امبليفاير؟ اللي استفدته من الكاسكود امبليفاير ان هو عمل لي بوستنج للدي سي جين بتاعي. الدي سي جين حصل له بوستنج زي ما احنا شايفين. لكن هل زود لي في الجي بي دبليو؟ هل غير لي حاجه في الجي بي دبليو؟ لا، الجي بي دبليو فضل زي ما هو ما اتغيرش. يبقى كده اللي انا استفدته من الكاسكود هو الجين، عشان كده سميت الكيس دي كاسكود فور جين. تعالوا بقى نشوف الكيس التانية. الكيس التانية اللي هي بنسميها كاسكود فور باندويدز. طيب ايه كاسكود فور باندويدز دي؟ تعالوا نشوف مع بعض كده اهو. دلوقتي لو انا جيت في الكاسكود امبليفاير بتاعي وحطيت بقى اللود بتاعي عبارة عن لو ريزيستنس بالشكل ده، هل انا استفدت حاجة؟ خد بالك ان وقتها الجين في الحقيقة هيكون تقريبا بيساوي جي ام ار دي، اللي هو نفس الجين بتاع كومن سورس امبليفاير. لو انا عندي يعني كومن سورس امبليفاير ريزيستيفلي لودد بالشكل ده كده اهو، لو انا عندي كومن سورس امبليفاير بالشكل ده، برضه هيبقى الجين بتاعه جي ام في الايه، جي ام في الار دي. يبقى انا كده ما استفدتش حاجه من وجهه نظر الايه، من وجهه نظر الجين. فيا ترى هل الكاسكود امبليفاير ده ممكن يكون مفيد في حاجه؟ تعالوا بقى نشوف ايه، تعالوا نشوف مع بعض. الكيس المهمه اللي عندي مثلا انا بفرضها هنا ان انا عندي ار دي صغيره قوي، وعندي العكس بقى، عندي ار سيج ايه، عندي ار سيج كبيره. طيب تعالوا كده نتامل مع بعض. ار سيج الكبيره دي كانت ممكن تعمل لك مشكله في الكومن سورس امبليفاير. لو انا عندي هنا ار سيج كبيره في الكومن سورس امبليفاير، وينزل كمان معايا الكاباستور ده، ينزل لي هنا في الانبوت، ان هو ينزل لي كاباستور كبير في الانبوت ميلر افكت، فار سيج مع الكاباستور الكبير كان هيعمل لك سيفير ليميتيشن للباندويدث بتاعك، هيعمل لك سيفير ليميتيشن للباندويدث بتاعك. الكاسكود امبليفاير بقى بتاعي بيحاول يحل الاشكال ده دلوقتي، بيحاول يحل الاشكال بتاع الباندويدث ليميتيشن بتاع كومن سورس امبليفاير، عشان كده سميته كاسكود فور باندويدث. طب ازاي هيحل الاشكال ده؟ تعالوا نشوف مع بعض. دلوقتي بالنسبه للكاباستور اللي هو بيتضرب في الجين اللي هو بيعمل لي ميلر افكت، ايه موقفه هنا اهو ادي الكاباستور اهو اللي هو هيبقى سي جي دي 1. موقفه ايه دلوقتي في السيركت بتاعتي؟ الكاباستور ده زي ما احنا عارفين هينزل لك هنا في الانبوت اهو سي جي دي 1 مضروب في واحد بلس الجيم. الجيم ده اللي هو هيبقى مين؟ اللي هو هيبقى الفي اكس على الفي ان، الفي اكس على الفي ان، خد موديلس كده اللي انا مسميه هنا اي نود 1. طب هل اي نود 1 هنا بجي ام ار نود زي الكيس؟ يعني خد بالك، او بجي ام ار دي حتى، يعني هنا الجيم هنا ما بين النقطه دي والنقطه دي هينزل لك المفروض الكاباسيتنس اللي هي السي جي دي مضروبه في واحد بلس الاي بلس الجيم. الجيم هنا هيبقى بيساوي جي ام في الار دي. طيب هل الكيس دي موجوده هنا عندي؟ هل الجيم بيساوي الجي ام في الار دي؟ لا، الجيم مش بيساوي الجي ام في الار دي. طب ليه؟ تعال نبص كده عند النود اللي اسمها في اكس. هنبص تحت هنا هنشوف ار نود 1. هنبص فوق هشوف ار لوكينج فروم سورس. طب ار لوكينج فروم سورس هنا بتساوي ايه؟ اوعى تقول لي بتساوي انفينيتي، ما بتساويش انفينيتي طبعا. هي المفروض ان هي بتساوي ايه؟ المفروض ان هي بتساوي 1 اوفر جي ام، واحد بلس ار دي على ار نود. طب انا بقول دلوقتي ان انا حاطط ار دي صغيره في الحقيقه، الار دي بتاعتي صغيره، انا حاطط له ريزيستنس هنا غير بقى الكيس بتاعت الايه كاسكود فور جين كنت حاطط كارنت سورس فكان بيديك ايه، كان بيديك انفينيتي. لا انا عندي هنا ار دي صغيره، ار دي صغيره يبقى اقدر احمل في الحقيقه الايه، اقدر احمل الترم ده واقول ان انا شايف ار لوكينج فروم سورس تقريبا بتساوي 1 اوفر جي ام، اللي احنا زي ما احنا عارفين بقى دي له ايه، دي له امبيدنس. روح اضرب بقى الكلام ده اهي، ار لوكينج فروم سورس اهي
دي R looking from source 2 تظهر بارل مع ار نود واحد، طبعا اصغر بكتير من ار نود واحد، اقدر احمل ار نود واحد. لما اعمل ار نود واحد هلاقي دي بتطير مع دي، طبعا مش لازم يكونوا بيساوي بعض، بس انا بقول رفلي يعني هيكونوا في نفس الاوردر اوف ماجنتيود، طبعا مش لازم يكونوا بيساوي بعض. فهتديك حاجه قريبه من الايه، قريبه من الواحد. يبقى الجيم بتاعي هنا هو اللي انا كنت خايف منه، اللي هو بيعمل لي ميلر افكت، هيساوي حاجه قريبه من الايه، حاجه قريبه من الواحد. عشان كده بقول بقى ان ميلر افكت هتبقى significantly reduced. ميلر افكت هتبقى significantly reduced. الكاباستور اللي هشوفه هنا بميلر افكت هيكون اصغر بكتير من الكاباستور اللي هشوفه في الحاله بتاعت الكومن سورس امبليفاير، لان في الكومن سورس امبليفاير ده هيتضرب في الجين نفسه اللي هو الجي ام ايه، اللي هو الجي ام ار دي. فبالتالي ده هيعمل ايه بقى، ده هيعمل اكستنشن للباندويدز، هيكبر الباندويدز بتاعي. خد بالك ان انا هنا بفترض اصلا ان الانبوت بول زي ما قلنا هو الدومينانت. النتيجه لايه، النتيجه ان انا حطيت هنا اصلا امبيدنس ايه، امبيدنس صغيره، خلت النود دي بقت له امبيدنس، بقت له امبيدنس نود. والعكس انا بقول ار سيج كبيره ومعايا كمان كاباستور كبير، فبالتالي الانبوت بول هو هيبقى الدومينانت ايه، هو هيبقى الدومينانت بول. هو ده اللي انا كنت خايف منه في حاله الكومن سورس امبليفاير، الانبوت بول ار كبيره، ار سيج كبيره مع كاباستور كبير جاي من ميلر ايه، جاي من ميلر افكت. فالكومن سورس امبليفاير كان عنده المشكله دي اللي هو الباندويدز ليميتيشن. الكاسكود بقى هو اللي هيعمل لي ميتيجيشن للمشكله دي، وهيعمل لي باندويدز اكستنشن. عشان كده قلت ان ده كاسكود فور باندويدز. نكتب بقى المعادله بتاعت الانبوت بول. ايه المقاومه اللي انا شايفها، مش شايف الار سيج فقط لا غير. ايه الكاباسيتورز اللي انا شايفها، طبعا هشوف سي جي اس اهو، سي جي اس 1 بالشكل ده، وهشوف سي جي دي 1 لما ينزل بميلر قلنا هيتضرب بايه، في واحد بلس جين تقريبا بيساوي واحد، يبقى تقريبا 2 سي جي دي 1. طبعا ده هيكون ايه، ده هيكون اكبر من البول بتاع الكومن سورس. يعني ايه، يعني الباند ويدز، خد بالك ان ده هيبقى هو الباند ويدز بتاعي، فالباند ويدز بتاع الكاسكود هيبقى اكبر من الباند ويدز بتاع الايه، بتاع الكومن سورس. ده كده الباند ويدز بتاع الايه، بتاع الكاسكود. ليه؟ عشان حصل ميتيجيشن للميلر افكت عن طريق ان انا قللت الفاكتور ده، بدل ما كان بيساوي الجين بتاعي خليته بس بيساوي ايه، بيساوي واحد، اللي هو الجين ده كده، بدل ما كان بيساوي جي ام ار دي خليته بيساوي واحد. طب هل الكاسكود كده انا استفدت منه حاجه في الجين؟ قلنا لا، بالنسبه للجين هو زيه بالظبط زي الكومن سورس. عشان كده قلنا بقى ان الايه، ان التو كيسز، الكيس 1 والكيس 2 عكس بعض، واحده كاسكود فور جين ودي بقى كاسكود فور باندويدث، كل واحده بدور فيها على حاجه معينه. طب تعالى نبص على بقيه النودز اللي عندي بقى في الدايره. انا عندي نود اكس وعندي نود الاوت اللي هي نود في اكس ونود في اوت يعني. عند نود اكس هبص تحت هشوف ار نود 1، هبص فوق هشوف زي ما قلنا بقى 1 اوفر جي ام 2، نتيجه ان ار دي صغيره. الكاباسيتورز اللي انا شايفها هتكون ايه، هتكون تو كاباسيتورز اللي هما جايين من السورس بتاع ام 2 سي جي اس 2 والسي اس بالك 2، وتو كاباسيتورز جايين من الدرين بتاع ام 1 اللي هما سي درين بالك 1 وسي جي دي 1 لما ينزل لي بميلر. خد بالك ان هو لما ينزل بميلر هينزل مضروب، هينزل سي جي دي 1 مضروب في واحد بلس واحد على الجين، واحنا قلنا الجين تقريبا اصلا بواحد، فدي برضه هتديك واحد، فيديك هنا 2 سي جي دي 1. فمن المفارقات هنا ان ميلر افكت بتنزل سي جي دي في الاوتبوت زي بالظبط السي جي دي اللي نزل في الايه، زي السي جي دي اللي نزل في الانبوت. طبعا نتيجه ان دي لو امبيدنس، فبالتالي البول ده هيكون موجود عند الايه، هيكون موجود عند الهاي فريكوانسي. طب نروح نشوف بقى النود الاخيره اللي هي الاوتبوت نود. الاوتبوت نود هيبقى عندي ار دي، نبص فوق هشوف ار دي، هبص تحت هشوف ار لوكينج فروم درين بتاعه الكاسكود، طبعا مقاومه كبيره قوي، فبالتالي ار دي هتكون هي الدومينانت. الكاباسيتورز اللي عندي بقى هي السي ال والدرين كاباسيتورز بتاعه ام 2 اللي هو سي درين بالك 2 وسي جي دي 2. خد بالك سي جي دي 2 ده مش عامل ميلر، ليه؟ ان سي جي دي 2 ده واصل بالفي بادي، او سوري بالفي بايس، دي مش في بادي دي في بايس، بايس فولتج. والبايس فولتج ده في الاي سي اناليسيس هيبقى عباره عن ايه، عباره عن جراوند، فبالتالي سي جي دي 2 دي عباره عن كاباسيتنس تو ايه، عباره عن كاباسيتنس تو جراوند. فهو ده هيكون الايه الاوتبوت بول بتاعك. طبعا ممكن واحد يقول لي طب مين اللي قال ان سي ال دي ماشي كبيره وتخلي البول ده صغير؟ اقول لك اه معاك حق في الحقيقه، بس انا فرضت يعني شرط مهم هنا ان انا في الكيس دي قلت اصلا ان ار دي اصغر بكتير من ار سيج في الحقيقه. فالنتيجه ان ار دي اصغر بكتير من ار سيج هيكون برضو البول ده موجود عند الهاي فريكوانسي، هي دي الكيس اللي هيكون فيها السيركت دي مفيده. خد بالك طبعا لو عندي التو بولز قريبين من بعض دي مشكله في الحقيقه، فاحنا دايما بالديزاين هنعرف الكلام ده ليه، هنعرف المشكله ليه لما ندرس الفيدباك ان شاء الله. فانا بحاول اديزاين السيركتس بتاعتي دايما ان انا اخلي بول دوميننت وبول نون دوميننت، فهو دوميننت بول واحد فقط لا غير، كل البولز الباقيه بقى تبقى نون دوميننت بولز. واحد برضه ممكن يلاحظ ملاحظه يقول لي بس دلوقتي انا قلت ان انا الجين زي ما هو زي كومن سورس والباند ويدز زاد، اوميجا بول زادت، يبقى كده الجي بي دبليو زاد. مش انت قلت الجي بي دبليو دايما بيكون كونستانت؟ اقول لك لا طبعا انا ما قلتش كده.
انا قلت الجي بي دبليو بيكون كونستانت لما يكون الاوتبوت بول هو الدوميننت. هل في الكيس دي الاوتبوت بول هو الدوميننت؟ لا، انا في الكيس بتاعتي دي الانبوت بول هو اللي ايه، هو الدوميننت. فعشان كده في الحقيقه في الكيس دي الكاسكود بتاعك هيكبر لك الباندويدز وبرضه هيكبر لك الجي بي دبليو. النتيجه ان الجين ثابت والباندويدز زاد، يبقى الجي بي دبليو بتاعك هي ايه، يبقى الجي بي دبليو بتاعك هيزيد. وفي الحقيقه في لاب بقى المفروض في السيميوليشن لابز اللي انتوا بتعملوها هي ايه، هتبراكتس على الموضوع ده بايدك وهتشوفه في الايه في السيميوليشن. طبعا الموضوع ده في الحقيقه بيكون يعني بتلاحظوا اقل شويه في المودرن تكنولوجيز. ليه؟ لان في المودرن تكنولوجيز اصلا الجي ام ار نود رقم صغير في الحقيقه. يعني الجي ام ار نود لما يكون رقم صغير مش هتحس قوي بالكلام اللي احنا بنقوله ده. لكن في التكنولوجيز القديمه لما كان الجي ام ار نود دي رقم اصلا كبير قوي، كنت بتحس جامد جدا بالحاجات اللي احنا بنتكلم عليها. يبقى نلخص بقى مع بعض الكاسكود. الكاسكود قلنا ان في حالتين: حالة ان اللود بتاعي يكون هاي امبيدنس، وقتها انا بدور على الجين كاسكود فور جين، وحالة ان انا يكون عندي ليميتيشن من الانبوت بول بتاعي نتيجة الار سيج الكبيرة مع الكاباستور اللي بينزل بميلر. فالكاسكود بيحل لي المشكله دي عن طريق ان هو بيخلي الكاباسيتنس دي ما يحصلهاش مولتيبليكيشن في جين كبير، وسمينا الكيس دي كاسكود فور ايه، كاسكود فور باندويدز. في الكيس الاولانيه بيكون الجي بي دبليو بتاعك ثابت لان الاوتبوت بول هو الدومينانت، ار اوت بيطير مع الار اوت، يفضل عندك الايه، يفضل عندك الجي بي دبليو ثابت. هتقولي ده معناه ان ار اوت ملهاش لازمه؟ لا طبعا ليها لازمه، ما هي اللي بتعمل التريد اوف ما بين الجين والباندويدز. لما العب في ار اوت اقدر اكبر الجين واصغر الباندويدز او الايه او العكس، لكن الجي بي دبليو هيفضل ثابت وما بيتغيرش. الكيس التانية بقى ان هي الليميتيشن جاي معايا من الانبوت بول، الكاسكود هيحافظ لك على الجين، وفي الحقيقه ممكن نزوده لك شويه صغيرين، وكمان هيبروفايد هاير ايه، وكمان هيبروفايد هاير باندويث نتيجه ان هو هيقلل ميلر افكت. واحد هيقول لي بقى طب ليه قلت ان الجين كمان هيزيد شويه صغيرين؟ مش انت قلت ان الجين هو اقول لك في الحقيقه لما تستعمل الكومن سورس امبليفاير اهو بالشكل ده، هيكون الجين بتاعك بيساوي ايه، هيكون الجين بتاعك بيساوي الجي ام ار دي باراليل مع ار نود. زي ما قلنا في التكنولوجيز الجديده ار نود اصلا صغيره، فبالتالي هتلاقي الترم ده كده هيديك حاجه اصغر من ار دي. لكن في الكيس بتاعت الكاسكود انا هيبقى عندي الجين جي ام ار دي باراليل مع الار بتاعت الكاسكود ده. الار بتاعت الكاسكود تعالى نسميها ار اكس هنا اهو. طبعا ار اكس دي هتبقى اكبر بكتير من ايه، اكبر بكتير من ار نود، فبالتالي ده هيقلل ايه، هيقلل الايفكت بتاعت البارالل ريزيستنس، فبالتالي هيديك جين اكبر شويه من ايه، هيديك جين اكبر شويه من الجي ام ار دي بارالل مع الار نود اللي هو بتاع الكومن سورس امبليفاير. لكن مش ده الهدف الرئيسي يعني، وانا الهدف الرئيسي ده الجين هيبقى اكتر شويه صغيرين، في الاخر هتبقى ليميتد، عمرك ما هتزيد عن جي ام في ايه، عن جي ام في ار دي، مش هتعرف تزيد عن الفاليو دي. كده كده انت بتحط مقاومه بارالل مع ايه، بارالل مع ار دي. الهدف الرئيسي هنا ان انا ازود الباندويدث بتاعي، فبالتالي هيكون الجي بي دبليو بتاعي برضو هيزيد لان الجين زي ما هو او هيزيد سلايتلي، والاوميجا بي ان هتزيد، يبقى الجي بي دبليو هيزيد. برضو من ميزات التوبولوجي دي في الحقيقه ان هي بتحسن الريفرس ايزوليشن. يعني ايه بتحسن الريفرس ايزوليشن؟ الكلام ده بقى برضو بيحتاجوه الناس بتوع الار اف لما يجوا يعملوا ديزاين الار اف ال ان ايز. انا في الكومن سورس امبليفاير عندي هنا الكاباستور اللي هو السي جي دي، فبالتالي لما الاوتبوت يتغير ممكن يرجع يأثر على الانبوت. في الحقيقة ده بنسميه ريفرس جين، الريفرس جين او الريفرس ايزوليشن. في حالة الكاسكود الموضوع ده هيبقى اقل بكتير، ان انا ما عنديش دايركت كاباسيتنس ما بين الايه، ما بين الاوتبوت نود والانبوت نود. انا حطيت الكوماند جيت في النص كده، اكن الكوماند جيت عملت ايزوليشن ما بين الايه، ما بين الاثنين. طبعا لسه برضه هيكون عندي فاينايت ايزوليشن، فاينايت ايزوليشن دي هتكون موجوده نتيجه للايه، نتيجه للامبيدنس هنا اللي هي ار نود 2 بتاعه الكوماند جيت ستيج، لكن هتبقى اقل من الايه، اقل من الكيس بتاعت الكومن سورس امبليفاير. فبرضه من فوائد الكيس دي غير ان انا بعمل اكستنشن للباندويدث هي ان انا بحسن الريفيرس ايزوليشن. في بقى اكزامبل بالارقام موجود في الكتاب بتاع سيدرا سميث، اكزامبل 10.10، انصحكم بقى تروحوا تحلوه عشان تحس برضو بالموضوع ده كارقام. ده طبعا بالاضافه الى السيميليشن زي ما اتفقنا. وبكده نكون وصلنا لنهايه الايه، لنهايه الكاسكود. ان شاء الله بقى الخطوه الجايه في المحاضره هيكون ميعادنا مع اخر توبولوجي، اخر واحده من الفاندامنتال او مين توبولوجيز اللي هي الكوماند درين امبليفاير، واحنا ان هي في الحقيقه اغرب واحده فيهم، فيها افكتس غريبه جدا. هنشوفها مع بعض في الجزء الجاي. هستناكم، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.